السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتكم عقارة بومكنا، قناة الوسيط الاحترافي بامتياز مدينة مكناس. للتذكير فقط بالنسبة لهذا العرض مشاهدينا الكرام، غادي نعاودوه لكم في هذه القناة عقارة بومكنا باش نذكركم بأن هذا العرض هذا ممتاز مشاهدينا الكرام، وخدا واحد الميزة زوينة، لا بالمساحة ديالو ولا بالثمن ديالو. وكذلك بغينا نشاركوكم هاد الشقق ثلاثة اللي بقاو في هاد الموبل هادي. اذا مشاهدينا الكرام، بغينا الناس تدير هاد القناة هادي عقارة بومكنا يستافدوا من هاد العرض هذا، ويستافدوا كذلك من هاد الثمن الممتاز او الخيالي اللي ثلاثة الغرف وصالون وسيجور ومطبخ مجهز، يعني مطبخ ايكيبي بالثمن ديال 35 مليون فقط. يعني ثمن جد مناسب في حي يعني حيوي ونشيط مشاهدينا الكرام، في حي اللي وسط المدينة، وفي حي اللي جميع المرافق متوفرة فيه، زائد لا فينيسيو والجودة ديال الشقة من الداخل مشاهدينا الكرام بأحسن جودة. وكذلك العمارة تتوفر على سانسور، تتوفر على باركينغ، وبقاو ثلاثة ديال الشقق في نفس الفصالة بنفس الديزاين. وبغينا نشاركوكم هاد الشقق هادو باش الناس اللي باغي تقتني شقق وتتقلب على ثلاثة الغرف وتتقلب على الموقع، هادو شقق في المتناول وبثمن جد مناسب مشاهدينا الكرام. كما العادة دائما ترحبوا بالناس الأوفياء، وترحبوا بالناس اللي دائما تدعموا هذه القناة بكم، باش حنا تنزيدوا القدام وتنجيبوا لكم عروض باش تستافدوا منها مشاهدينا الكرام. ودائما تنوعدكم بعروض جد رائعة، وحنا دائما سباقين وتندير واحد المجهود باش نلقاو لكم الشقق الجديدة والشقق اللي تتكون في واحد الموقع وبثمن جد مناسب. بالنسبة لهذا الموقع راه زوين مشاهدينا الكرام، تزيئة بيلير كاميليا، قريب لك للشارع الكبير ديال محمد السادس، قريب لك للسوق مبروكه، قريب لك الفاضليه، قريب لك الخرجه باش تمشي لديور السلام، وكذلك قريب لك بزاف لافاك ديال تولال. اذا مشاهدينا الكرام، هذا الحي هذا تيعرف واحد التقدم كبير بالنسبه للشقق او بالنسبه للعمارات او بالنسبه للناس اللي تيقتنيو. يعني الرقم واحد حاليا كاميليا في اقتناء الشقق في مدينة مكناس. كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، يعني سيجور قبل الصالون في لونطري، يعني حتى الفصاله ديال الشقه زوينه مشاهدينا الكرام. المساحه تقريبا 90 متر واصله مشاهدينا الكرام بالنسبه لهاد الشقق. وكما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، راه الدار كلها مصبوغه بالبلاتينيا. اذا بقاو ثلاثه ديال الحبات، يعني وحده في البريمير ايطاج، وحده في التروازيام ايطاج، وحده في الكاتريام ايطاج. تنظن واحد الشقه في الدوزيام ايطاج تقدر ترجع في البيع حيت راه تباعت، ولكن ممكن في المشاوره. حاليا اللي واجد هما ثلاثه الشقات بالنسبه لهذه العماره هذه. كما تلاحظوا صالون قبل سيجور، ممكن تفرقوا بالخشب، تجي تفريشه يعني كما تنقولوا حنايا سدادر بهذوك الكالات ديالهم. وكذلك كما تلاحظوا راه القبص سامبل بلي سيبود ديالو، ومازال بعض الريتوشات خفافين بالنسبه للصباغه او شي سيبوطه محروقه او شي بريز ما راكبش. هذاك الشيء يعني من بعد غادي تركب مشاهدينا الكرام. ولافونتاج اللي في هذا الشقه هذه تتوفر على جوج دوشات وجوج طواليطات مشاهدينا الكرام. وكما تلاحظوا يعني الشقه عندها واحد الفصاله زوينه، يعني منقسمه، يعني الا شفتوا مشاهدينا الكرام على لونطري كاين السيجور وكاين الصالون، وكاين هذا الكولوار هذا هو اللي فارق ما بين البيوتا والمطبخ، وكذلك فارق ما بين السيجور والصالون ولونطري ديال الدار. كما غادي تلاحظوا مشاهدينا الكرام، الدوش هو كبير وفيه مشاهدينا الكرام الجليج ديالو حتى الفوق، وكذلك تيمتاز بواحد الشرج من التهويه. بالنسبه لي زاكسيسوار اللي فيه، كاين لافابو مشاهدينا الكرام كما تلاحظوا، لافابو بجوده عاليه، وكذلك فيه طواليط يعني روميه، وفيه يعني ليسباس ديال الدوش بالقادوس ديالو، وداك الشيء رائع مشاهدينا الكرام، تصميم زوين وجوده راه باينه مشاهدينا الكرام. بالنسبه للغرفه النوم هي الوحيده اللي كاينه لداخل، اما المعلومه اللي بغيت نضيفها بالنسبه لهاد الشقق كلهم فيهم الواجهه ديال البيوتا، مثلا جوج بيوتا
وكوزينه يعني المطبخ والصالون كلهم تيطلعوا على الشارع يعني على برا. فقط البيت ديال النعاس هو هذا مشاهدينا الكرام اللي فيه البلاكار وفيه الدوش ديالو، يعني الدوش ديالو والبلاكار وبليس انه تيطلع على لاكور، هو الوحيد. هذا هو لافونتاج في هاد الشقق مشاهدينا الكرام. الثمن جد مناسب، التوجيهه ديالهم زوينه، وكذلك تيمتازوا بالموقع كما تتشاهدوا. يعني هذا هو البيت ديال الناس. شوفوا حتى الخشب مشاهدينا الكرام، الخشب زوين، واحد لاكاليتي اللي زوينه وسامبل. بلاكار تبارك الله كبير، يعني 4 ديال الدفات، كذلك كاينين 4 الدفات الفوق، وتيمتاز بواحد الجوده اللي زوينه مشاهدينا الكرام بالدوش ديالو. وحتى هو مشاهدينا الكرام الدوش ديالو عنده الاطلاله على برا، يعني التهويه عنده يعني. وكما تتشوفوا مشاهدينا الكرام لا فينيسيو راه زوينه، وتالثمن راه زوين بالنسبه للشقق اللي فيهم 3 ديال الغرف، وفي عماره فيها السانسور وفيها الباركينغ وجايه موجهه وفي كامليه مشاهدينا الكرام. كما تشوفوا حتى الدوش اللي في بيت النعاس راه فيه لافافو ديالو، وكذلك مجلج على حقو طريقو وبفينيسيون زوينه مشاهدينا الكرام. كما تشوفوا الخشب كما قلنا لكم راه سامبل، البوانيات تا هما بجوده عاليه، كلهم بالسواق ديالهم بالسوارت ديالهم، وداك الشيء راه زوين مشاهدينا الكرام وفي المستوى. اذا الغرفه الاولى كما تتشاهدوا هي هذه مشاهدينا الكرام، الغرفه الاولى اللي فيها لي زاكسيسوار ديالها بالنسبه للبريزات، بالنسبه حتى مشاهدينا الكرام داك ليسباس ديال الماريو ممكن تضيفوه في هذه الجهه هذه. كاين واحد ليسباس هنايا مشاهدينا الكرام الا لاحظتوا، ممكن تضيف هنا واحد الماريو اما بالالومنيوم مشاهدينا الكرام، او ديروا بالخشب في هذا ليسباس هذا. وكذلك مشاهدينا الكرام كاينه النوع ديال البلاتينيا بالتلفازه والبريز ديال التلفازه كما تتشاهدوا مشاهدينا الكرام. يعني الشقه في المستوى. وكذلك مشاهدينا الكرام نتمنى هذا الاعلان وهذا العرض هذا ينال الاعجاب ديالكم. دائما تنقلبوا لكم على شي حاجه اللي في المتناول بالنسبه للناس اللي باغا تقتني هاد الشقق وفي هاد الوقيته هادي. وان شاء الله راه تيوجدوا عروض ان شاء الله في مختلف احياء، وحنا دائما تجيب لكم العروض اللي تتكون في احياء اللي عليها الطلب. ما يمكنناش نخدموا في شي حي مشاهدينا الكرام بالنسبه للناس اللي تيقولوا لنا على ويسلان او لوزين، حنا تنخدموا في الاماكن اللي عليها الطلبات بزاف مشاهدينا الكرام. وكما تلاحظوا اغلبيه راه تنخدموا في اماكن اللي فيها العمران تيطلع بالزربه والناس تطلب لنا على حساب المرافق اللي فيه. هذوك هما اللي تنبغيو بزاف نخدموا فيهم مشاهدينا الكرام. وكما تلاحظوا هذه الغرفه الثانيه حتى هي فيها وتا الغرف مشاهدينا الكرام الى لاحظتوا فيهم اتساع ومصممين على الجهه ديال كما قلت لكم على الواجهه. يعني هاد جوج غرف اللي دابا شفنا مشاهدينا الكرام راه كلهم على الواجهه، الشراجم ديالهم على الشارع. وبالنسبه للمطبخ، المطبخ تبارك الله زويون، فيه واحد البلاكارات اللي مبهجين، فيه الشرجم اللي كبير، شوفوا الشمس مشاهدينا الكرام، فيه تبارك الله البلاكارات الفوق والتحت ومبهجين مشاهدينا الكرام، واي حاجه بلاصه راه كاينه. يعني لاهوت، الماكينه الصابون، الماكينه الماعن، اي حاجه كاينه بلاصه. على ود الانسان الا كان عنده لي زاكسيسوار ما يحفرش جليج ولا يخسر جليج ولا يدير بزاف د الامور اللي ممكن يضيع الصباغه ولا يدير جليج. هذا الشيء راه ولا المقاولين تيديروه، تيحطوا كل حاجه بوحدها. سوا الانسان بغى يخدم داك الشيء راه تيخدمو، سوا ما تيخدمش راه تيعطي شكل ومنظر زويون مشاهدينا الكرام. كما تلاحظوا يعني حتى الشرجم راه كبير تبارك الله مشاهدينا الكرام، الديزاين ديالو اللي زوين، و لا كاليتي حتى د البريزات ولا كاليتي ديال الماء وداك الشيء اللي تيخدم به المقاول بحال القوادس، داك الشيء زوين مشاهدينا الكرام. والعماره راه مبنيه على الصح، يعني العماره الا جيتو تشوفوا يعني هبطنا اللاكاب غادي تشوفوا حتى السواري شحال غلاض، السواري شحال اعراض، داكشي زوين مشاهدينا الكرام. وكذلك حتى لا فينيسيو الاخرى كما تلاحظوا راه محطوطه داكشي على حقه وطريقه. هادو هما الشقق مشاهدينا الكرام اللي بغيت نعرفكم عليهم، وان هذا العرض راه فايت حطيناه، وهذا العرض هذا بقى فيه مشاهدينا الكرام فقط هي 3 ديال الشقق مثل هاد الشقه هذه اللي وريناكم مشاهدينا الكرام.
نتمنى انكم تعيطونا في اقرب وقت باش تستافدوا، والناس خصوصا الناس اللي تيشاهدوا راغبين انهم يقتنيوا الشقق في هذه الحياده وبثلاثه الغرف وبصالون وسيجروا بهذه لافينيسيون. راه هاد الشقه بهذا الموقع بهذا الثمن راه زوينه ومناسبه مشاهدينا الكرام، وهي الاختيار الاول لكم مشاهدينا الكرام بالنسبه لهذا الثمن هذا. نتمنى ان الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. ما تنساوش مشاهدينا الكرام قبل ما تخرجوا الا ما كنتوش مفعلوا يعني الجرس او ما ابونيش معنا، جزاكم الله خير، تابونوا معنا باش يوصل لكم اي جديد، وما تنساوش تفعلوا الجرس حيت الجرس باش يوصل لكم اي جديد حطيناه في ديك الوقيته. وتبارك الله عليكم معنا باش يوصل لكم اي جديد، وما تنساوش تفعلوا الجرس حيت الجرس باش يوصل لكم اي جديد حطيناه في ديك الوقيته. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.